السلام عليكم. اذا الان غنتطرقوا في هذا الفيديو هذا لتتمة تصحيح الفرد المحروس رقم جوج الدورة الثانية بالنسبة للسنة الثالثة إعدادي. إلى الآن مع تصحيح التمرين الثالث. سي بون، دابا ندوزو ليكزيرسيس 3. باردون، اكزيرسيس 3. ليكزيرسيس ديال لو تيران دو طاليس. عندي هاد الشكل هذا، عندنا بي سي كيوازي ام ان، عندنا الاطوال، هاد الاطوال هادو راه كتبت لكم الاطوال هنا. قال لي دابا كالكولي ا ام، غنحسب ا ام. دونك قلنا غادي نطبق لو تيرام دو طاليس. ا ام فينا هي؟ ها هي. شنو عطاوني عندنا بي سي يوازي ام ان. سي بون. دونك عندي لو بوين ا، النقطة ا كتنتمي للمستقيم ا سي، et A appartient aussi à BN. عفوا هنا ماشي ا سي اللي بغيت نكتب، وانما ام سي. وهنا ا كتنتمي ل بي ان اولا ان بي، بحال ان بي. هنا ام ان يوازي بي سي، ام ان يوازي بي سي. دونك هادو كاملين هما الشروط ديال مبرهنة طاليس المباشرة. دونك باش نستعمل لو تيريم دو طاليس، تيريم ديريكت دو طاليس، خصني يكون عندي هاد الشروط هادو. الوغ غنبدا ب ا باستعمال مبرهنة طاليس. دونك دابخي هادشي كيتكتب في الفرض بحال هكا، بهاد الصيغة هكا: حسب مبرهنة طاليس دابخي لو تيريم. دونك غندير الاختصار هنا: تيريم ديريكت دو طاليس، مبرهنة طاليس المباشرة. قلنا غيكون عندنا ا ام على ا سي، ا ام على ا سي كتساوي ا ان على بي سي، ا ان على بي سي، عفوا ا ان على ا بي ايكال ام ان على بي سي، ام ان على بي سي. دونك هادي شفناها في الدرس كيفاش ممكن انك تكتب هاد العلاقه هادي. كنمشي دائما للمستقيمان المتوازيان، غادي يشكلوا لي مثلثين لهما نفس الراس. دونك المثلث ا ام ان والمثلث ا بي سي. كنقسم هاد الاضلاع ديال هذا المثلث على اضلاع المثلث الاخر. ا ام على ا سي كتساوي ا ان على ا بي كتساوي ام ان على بي سي. سي بون. دابا الهدف ديالنا هو نحسبو ا ام. غادي نعوضو في هاد العلاقه هادي بالاطوال اللي عندنا. الوغ ا ام هو اللي كنقلبو عليه على ا سي. ا سي عندي الطول ديالو، دونك ا سي كيساوي جذر 12. جذر 12 ايكال. دونك بطبيعة الحال هنا عندي ا ام كيساوي جذر 3. ا ام غنعوضو بجذر 3 على ا بي كيساوي جذر 18. سي بون. ما نحتاجش دابا نستعمل الطرف الثالث، غنوقف غير في هاد العلاقة هادي. دونك غنستعمل دابا العلاقة الثلاثية التناسبية. ا ام غتساوي جذر 12 في جذر 3 مقسوم على جذر 18. جذر 12 في جذر 3 مقسوم على جذر 18 يساوي. باش نحسب هادشي، دونك جذر 12 في جذر 3 يعطيني جذر 12 في 3 اللي هي 36 على جذر 18 غتعطيني جذر 36 مقسوم على 18. هادو القواعد ديال الجذور المربعة. غتعطيني جذر 36 مقسوم على 18 جوج. دونك ا ام غيساوي جذر 2. سي بون. ندوزو للسؤال الثاني. دونك دابا السؤال الثاني: كالكولي ام ان. كالكولي ام ان بنفس الطريقه اللي شفنا قبيله. غادي نستعمل ديك الخاصيه، ديك العلاقه اللي لقيت في السؤال الاول. شنو هي ديك العلاقه اللي لقينا انطلاقا من طاليس؟ لقينا ان ا ام على ا سي، غنعاود نكتبها هنا، على ا سي، كتساوي ا ان على ا بي
كتساوي ام ان على بي سي. الغرض ديالنا دابا هو نحسبو هاد ام ان هذا. الوغ هادي عندنا من السؤال السابع. الوغ غادي نحيد هذا حيت دابا شنو باغي نحسب، بغيت غير ام ان نحسبها وهادو عندي، دونك غنعوض غير في هاد العلاقه هادي. ا ان شحال لقينا فيها، شحال عندنا فيها عفوا، جذر 3 على ا بي شحال فيها جذر 18 كيساوي ام ان هو اللي كنقلبو عليه، دونك غنخلي ام ان كما هي، بي سي كيساوي 4. غنستعمل كذلك العلاقه الثلاثيه دابا، دونك التناسبيه. ام ان اش غتساوي؟ ام ان غتساوي 4 في جذر 3 على جذر 18. 4 في جذر 3 على جذر 18. سي بون. بقى ليا دابا انني نسامبليفي شويه، نبسط شويه. دونك غادي نحاول نحسب هادي، غتعطينا 4 في جذر 3 على هادي، غادي نفرقها غتعطيني جذر 18. شنو هي 6 في 3. غادي نختزل بجذر 3، غتبقى ليا 4 على جذر 6. غنضرب دونك هنا، نحيد جذر مربع من المقام. هادشي تقدر تخليه بحال هكا، دونك النتيجه راه لقيتيها. انا غير كنحاول نبسط العدد. غنحيد جذر مربع من المقام، يعني غنضرب في جذر 6 البسط، وحتى هنا غنضرب في جذر 6 المقام في جذر 6. غتعطيني 4 جذر 6 على 6. جذر 6 في جذر 6 هي جذر 6 أس 2، يعني غتعطيني 4 جذر 6 على 6. نقدر هنا نبسط، نعاود نختزل بجوج، غنقسم على جوج ونقسم على جوج، غنقسم هنا على جوج تعطيني جوج جذر 6 على 6 مقسومة على جوج 3. دونك كما قلت لكم راه تقدر تحبس هنا. الغرض ديالي هنا غير نبسط العدد باستعمال القواعد ديال الجذور المربعة. سي بون. دابا بقى لنا السؤال الاخير. مونطري كو بي سي باراليل ا او اف. بين ان بي سي يوازي او اف. غنستعملو لو تيوريم دو تاليس، مي ماتنون لو ريسيبروك. غنستعملو لا ريسيبروك، نستعملو المبرهنة العكسية باش نبينو التوازي ديال او اف و بي سي. دونك غنستعملو مبرهنة التاليس العكسية اللي هي خصني نبين ان ا او اولا ا اف على ا سي، ا اف على ا سي خصني نبين انه كيساوي ا او على ا بي. الوغ غنحسب كل واحد فيهم وغنشوف واش كاين التساوي ولا لا. غنبدا ب ا اف على ا سي. ا اف عندي كيساوي جذر 6، ا سي دونك ا سي كيساوي جذر 12، دونك غيساوي جذر 6 على 12 اللي هي 6 مقسومة على 12. دونك غنختزل ب6 تعطيني جذر 1 على 2 اللي هي جذر 1 على جذر 2. جذر 1 راه هو 1 على جذر 2. سي بون. غندوز دابا ل ا او على ا بي. اتونسيون هنا كاينه طريقه اخرى باش نلقى هذا العدد هذا، بالامكان انني نفصل هذه وهي لا بلو سامبل، نقدر نستعملها. انا نوريكم الطريقه الاخرى. هنا نقدر نقول جذر 6 على 12. شنو هي جذر 6 في جذر 2. غنختزل بجذر 6 تبقى ليا 1 على جذر 2، حيت راه عندي هنا في 1 بحال الا عندي في 1. الوغ على اي بكلتا الطريقتين غنلقاو نفس العدد. غنشوفو دابا ا او على ا بي. شنو هي ا او؟ دونك ا او كتساوي 3، ا بي جذر 18. جذر 18. الوغ
3 على جذر 18 راه هي نقدر نكتبها جذر 9 في جذر شحال جوج في 9 دونك 18 تعطيني هنا 3 على جذر 9 هي 3 في جذر جوج. غنختزل بجذر 3 تبقى ليا 1 على جذر جوج. دونك حسبنا دابا هذا لقينا 1 على جذر جوج، حسبنا هذا لقينا 1 على جذر جوج، يعني ان هاد العددين هادو اللي حسبنا متساويان. يعني نقدر نقول ان ا او على ا بي على ا بي راه كيساوي ا اف على ا سي. دابا هاد النقط هادو اللي عندي هنا ا او بي الشرط الثاني باش نستعمل علاقة طاليس اولا مبرهنة طاليس العكسية، خص النقط ا او بي والنقط ا اف سي يكونوا نقط مستقيمية وفي نفس الترتيب. دونك ا او بي et les points A, F, C, A, E, B عقلوا على الترتيب هذا A, F, C. دونك النقط في نفس الترتيب، وبالتالي نقدر نستعمل مبرهنة الطاليس العكسية. دونك هاد لي بوان هادو سون alignés et dans le même ordre. معليش نكتب هادشي dans le même ordre، هادشي تكونوا شفتوه في الدرس، يعني النقط في نفس الترتيب dans le même ordre. alors d'après حسب مبرهنة طاليس العكسية théorème réciproque de Thalès قلنا غيكون عندنا مستقيم دونك EF يوازي BC. إلا حيدت النقطة اللي كتعاود هنا وحيدت النقطة اللي كتعاود هنا يعطيني مستقيمان اللي غيكونوا متوازيين EF و BC، وهما اللي بغيت نبين من الأول. دونك يعني أن EF يوازي BC. سي بون، هذا هو الفرض ديالنا، النموذج ديال الفرض. نتمنى انكم استفدتوا مزيان. حتى الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها في التعليق نزيدو نشرحوها. كاينين عندكم دي كيسيون اخرين طرحوهم في التعليق نزيدو نشرحوا هاد الدروس هادو اللي عندكم في الفرض الثاني. دونك بالتوفيق. سي بون، دابا ندوزو ليكزيرسيس 3. اكزيرسيس 3 ليكزيرسيس ديال لو تيرم دو طاليس. عندي هاد الشكل هذا، عندنا بي سي كيوازي ام ان، عندنا الاطوال، هاد الاطوال هادو راه كتبت لكم الاطوال هنا. قال لي دابا كالكولي ا ام، غنحسب ا ام. دونك قلنا غادي نطبق لو تيرم دو طاليس. ا ام فينا هي؟ ها هي. شنو عطاوني عندنا بي سي يوازي ام ان. سي بون. دونك عندي لو بوين ا، النقطه ا كتنتمي للمستقيم ا سي et A appartient aussi à BN. عفوا هنا ماشي A C اللي بغيت نكتب وإنما MC. وهنا A كتنتمي ل BN أولا NB بحال NB. وعندنا MN يوازي BC. MN يوازي BC. دونك هادو كاملين هما الشروط ديال مبرهنة طاليس المباشرة. دونك باش نستعمل لو تيرم دو طاليس، تيرم ديريكت دو طاليس، خصني يكون عندي هاد الشروط هادو. الوغ غنبدا ب A باستعمال مبرهنة طاليس. دونك دابخي هادشي كيتكتب في الفرض بحال هكا بهاد الصيغة هكا، حسب مبرهنة طاليس دابخي لو تيرم. دونك غندير الاختصار هنا تيرم ديريكت دو طاليس، مبرهنة طاليس المباشرة. قلنا غيكون عندنا AM على AC، AM على AC كتساوي AN على BC، AN على BC، عفوا AN على AB إيكال MN على BC، MN على BC. دونك هادي راه شفناها في الدرس كيفاش ممكن انك تكتب هاد العلاقه هادي. كنمشي دائما
المستقيمان متوازيان غادي يشكلوا لي مثلثين لهما نفس الرأس، دونك المثلث AMN والمثلث ABC. كنقسم هاد الأضلاع ديال هاد المثلث على أضلاع المثلث الآخر AM على AC كتساوي AN على AB كتساوي MN على BC. سي بون. دابا الهدف ديالنا هو نحسبو AM. غادي نعوضو في هاد العلاقة هادي بالأطوال اللي عندنا. ألوغ AM هو اللي كنقلبو عليه على AC يعني الطول ديالو، دونك AC كيساوي جذر 12 إيكال. دونك بطبيعة الحال هنا عندي AN كيساوي جذر 3، AN غنعوضو بجذر 3 على AB كيساوي جذر 18. سي بون. ما غنحتاجش دابا نستعمل الطرف الثالث، غنوقف غير في هاد العلاقة هادي. دونك غنستعمل دابا العلاقة الثلاثية التناسبية. AM غتساوي جذر 12 في جذر 3 مقسومة على جذر 18. جذر 12 في جذر 3 مقسومة على جذر 18 ساوي. باش نحسب هادشي، دونك جذر 12 في جذر 3 غيعطيني جذر 12 في 3 اللي هي 36 على جذر 18 غتعطيني جذر 36 مقسومة على 18. هادو القواعد ديال الجذور المربعة. غتعطيني جذر 36 مقسومة على 18 جوج، دونك AM غيساوي جذر 2. سي بون. ندوزو للسؤال الثاني. دونك دابا السؤال الثاني كالكولي MN بنفس الطريقة اللي شفناه بيلا. غادي نستعمل ديك الخاصية، ديك العلاقة اللي لقيت في السؤال الأول. شنو هي ديك العلاقة اللي لقينا انطلاقا من طاليس؟ لقينا أن AM على AC، غنعاود نكتبها هنا، على AC كتساوي AN على AB كتساوي MN على BC. الغرض ديالنا دابا هو نحسبو هاد MN هذا. ألوغ هادي عندنا من السؤال السابق. ألوغ غادي نحيد هذا حيت دابا شنو باغي نحسب؟ بغيت غير MN نحسبها، وهادو عندي، دونك غنعوض غير في هاد العلاقة هادي. AN شحال لقينا فيها، شحال عندنا فيها عفوا، جذر 3 على AB شحال فيها جذر 18 كيساوي MN هو اللي كنقلبو عليه، دونك غنخلي MN كما هي. BC كيساوي 4. غنستعمل كذلك العلاقة الثلاثية دابا، دونك التناسبية. MN اش غتساوي؟ MN غتساوي 4 في جذر 3 على جذر 18. 4 في جذر 3 على جذر 18. سي بون. بقى ليا دابا انني نسامبليفي شويه، نبسط شويه. دونك غادي نحاول نحسب هادي. غتعطينا 4 في جذر 3 على هادي، غادي نفرقها غتعطيني جذر 18. شنو هي 6 في 3. غادي نختزل بجذر 3 غتبقى ليا 4 على جذر 6. غنضرب دونك هنا نحيد جذر مربع من المقام. هادشي تقدر تخليه بحال هكا، دونك النتيجة راه لقيتيها. انا غير كنحاول نبسط العدد. غنحيد جذر مربع من المقام، يعني غنضرب في جذر 6 البسط، وحتى هنا غنضرب في جذر 6 المقام في جذر 6. غتعطيني 4 جذر 6 على 6. جذر 6 في جذر 6 هي جذر 6 أس 2، يعني غتعطيني 4 جذر 6 على 6. نقدر هنا نبسط، نعاود نختزل بجوج، نقسم على جوج ونقسم على جوج، نقسم هنا على جوج تعطيني جوج جذر 6 على 6 مقسومة على جوج 3. دونك كما قلت لكم راه تقدر تحبس هنا. الغرض ديالي هنا غير نبسط العدد باستعمال القواعد ديال الجذور المربعة.
سي بون. دابا بقى لنا السؤال الاخير. مونطري كو بي سي باراليل ا او اف. بين ان بي سي يوازي او اف. غنستعملو لو تيوريم دو تاليس مي ماتنون لو ريسيبروك. غنستعملو لا ريسيبروك، نستعملو المبرهنه العكسيه باش نبينو التوازي ديال او اف و بي سي. دونك غنستعملو مبرهنه التاليس العكسيه اللي هي خصني نبين ان ا او او لا ا اف على ا سي، ا اف على ا سي خصني نبين انه كيساوي ا او على ا بي. الوغ غنحسب كل واحد فيهم وغنشوف واش كاين التساوي ولا لا. غنبدا ب ا اف على ا سي. ا اف عندي كيساوي جذر 6، ا سي دونك ا سي كيساوي جذر 12، دونك كيساوي جذر 6 على 12 اللي هي 6 مقسومة على 12. دونك غنختزل ب6 تعطيني جذر 1 على 2 اللي هي جذر 1 على جذر 2. جذر 1 راه هو 1 على جذر 2. سي بون. غندوز دابا ل ا او على ا بي. اتونسيون هنا كاينه طريقه اخرى باش نلقى هذا العدد هذا، بالامكان انني نفصل هذه وهي لا بلو سامبل نقدر نستعملها. انا نوريكم الطريقه الاخرى. هنا نقدر نقول جذر 6 على 12. شنو هي جذر 6 في جذر 2. غنختزل بجذر 6 تبقى لي 1 على جذر 2 حيت راه عندي هنا في 1 بحال عندي في 1. الوغ على اي بكلتا الطريقتين غنلقاو نفس العدد. غنشوفو دابا ا او على ا بي. شنو هي ا او؟ دونك ا او كتساوي 3، ا بي جذر 18. جذر 18. الوغ 3 على جذر 18 راه هي نقدر نكتبها جذر 9 في جذر شحال؟ 2 في 9 دونك 18. تعطيني هنا 3 على جذر 9 هي 3 في جذر 2. غنختزل بجذر 3 تبقى ليا 1 على جذر 2. دونك حسبنا دابا هذا لقينا 1 على جذر 2، حسبنا هذا لقينا 1 على جذر 2، يعني ان هاد العددين هادو اللي حسبنا متساويان. يعني نقدر نقول ان ا او على ا بي راه كيساوي ا اف على ا سي. دابا هاد النقط هادو اللي عندي هنا ا او بي، الشرط الثاني باش نستعمل علاقة طاليس او لا مبرهنة الطاليس العكسية، خص النقط ا او بي والنقط ا اف سي يكونوا نقط مستقيمية وفي نفس الترتيب. دونك ا او بي et les points A, F, C, A, E, B. عقلوا على الترتيب هذا A, F, C. دونك النقط في نفس الترتيب، وبالتالي نقدر نستعمل مبرهنة الطاليس العكسية. دونك هاد لي بوان هادو سون الينيي اي دون لو ميم اوردر. مغاديش نكتب هادشي دون لو ميم اوردر، هادشي تكونوا شفتوه في الدرس، يعني النقط في نفس الترتيب دون لو ميم اوردر. الوغ d'après حسب مبرهنة الطاليس العكسية تيوريم ريسيبروك دو تاليس، قلنا غيكون عندنا مستقيم دونك او اف يوازي بي سي. الا حيدت النقطة اللي كتعاود هنا وحيدت النقطة اللي كتعاود هنا يعطيني مستقيمان اللي غيكونوا متوازيين او اف و بي سي، وهما اللي بغيت نبين من الاول. دونك يعني ان او اف يوازي بي سي. سي بون. هذا هو الفرض ديالنا، النموذج ديال الفرض. نتمنى انكم استفدتوا مزيان. حتى الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها في التعاليق نزيدو نشرحوها. كاينين عندكم دي كيسيون اخرين طرحوهم في التعاليق نزيدو نشرحو
هاد الدروس هادو اللي عندكم في الفرض الثاني. دونك بالتوفيق.